تعرف على صاروخ تركيا الجبار الذي اختبرته سرا. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات ليصلكم كل جديد. كشفت وسائل المراقبة الفضائية الروسية الأقمار الاصطناعية التي كانت تراقب المناورات العسكرية في أراضي والبحار التركية أثناء اختبار منظومة S-400 في المناورات التي أعلنت عنها تركيا عن أن تركيا من بين تلك المناورات أجرت تجربة صاروخية سرية لمنظومة سلاحها الجديد جيجازين، وهو صاروخ هجومي يعادل الصاروخ توماهوك الأمريكي والكالبير الروسي الذي يستخدم سلسلة محركات AL-35 المطورة من عائلة AL-305 المصنعة في أوكرانيا. اختبار الصاروخ جاء من خلال تجربتين، الأولى من خلال الغواصات تايب 214 التي أجريت في البحر الأسود، أطلق من تحت سطح البحار من خلال الغواصة والذي تم رصده والمسافة التي قطعها البالغة ما فوق 1400 كيلومتر بنسخته الأولى، والتجربة الثانية من خلال الفرقاطة البحرية، حيث أن وكالات دولية وعالمية راقبت أنشطة الصناعات الدفاعية التركية وتتخوف من نتائجها، خصوصا بالنسبة للمشاريع البحرية وأنواع تلك المشاريع الطموحة لعائلة الصاروخ جاجازين، وأيضا بالنسبة لحاملة الطائرات التركية والصواريخ الجوالة نوع SOM وعائلته الكبيرة التي يطلق من خلال المقاتلات الجوية. الاستخبارات الروسية وضعت جل وقتها لمتابعة الأنشطة التركية في المشاريع والنسخ التطويرية لصاروخ جرجازين، والذي أرسلت تلك التقارير للبنتاغون الأمريكي تعلمه عن خطورة امتلاك تركيا لهذه التقنية بمصنف تحت اسم عائلة الصواريخ الجديدة. مع هذا العجز، التقرير الذي سربت لروسيا من قبل اليونان على أنه سيتم تطوير صواريخ جاجازين ليس كصواريخ جوال من البر، ولكن سيتم إطلاقه من سفن وأيضا من الغواصات، كما أنه يمكن إطلاقه من الأرض، مما يعزز قوة المضاعفة للجيش التركي. وجاءت تلك التقارير من خلال قائمة الصواريخ المزمع بناؤها كما يلي: الصواريخ المصمم إطلاقها من البحرية جاجازين دي بلاك 1 500 كيلومتر، جاجازين دي بلاك 2 800 كيلومتر، جاجازين دي بلاك 3 1000 كيلومتر، جاجازين دي بلاك 4 1500 كيلومتر، جاجازين دي بلاك 5 2500 كيلومتر. الصواريخ المصمم إطلاقها من البر: جاجازين كي بلاك 1 800 كيلومتر، جاجازين كي بلاك 2 1000 كيلومتر، جاجازين كي بلاك 3 1500 كيلومتر، جاجازين كي بلاك 4 2500 كيلومتر، جاجازين كي بلاك 5 3000 كيلومتر. خطورة الصناعات العسكرية التركية: إن مشروع الصواريخ الجوالة جاجازين التي ستمتلكها تركيا ستستطيع من خلاله ضرب الأهداف البعيدة، حيث يمكن استخدامها من خلال السفن والغواصات التي لا تمتلك أفق لحدود تجوالها حول البحار والمحيطات العالمية. كما أن تركيا تواصل بالفعل بناء منظومة أسلحتها الاستراتيجية بالنسبة لجاجازين إلى مديات أكثر من 2500 كيلومتر، وهذا يشكل خطرا حقيقيا للدول الإقليمية والمنطقة والأمن في إسرائيل وهي تسير بمشاريعها المختلفة عن المشاريع التي لم تعلنها، وأن نوع الصاروخ جاجازين سيتفوق على التوماهوك الأمريكي الذي يصل مداه إلى 1500 كيلومتر فقط بالنسبة للمشاريع العسكرية الأمريكية التي لم تطور منظومة التوماهوك منذ 25 سنة بسبب اقتصادها المترهل. أما بالنسبة للكاربير الروسي الذي يقطع أيضا مسافة 1500 كيلومتر، لم تخصص الدفاع الروسية ميزانية لتطويره، مما اضطر الإدارة الأمريكية لفرض عقوبات على المشاريع العسكرية التركية الطموحة. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات ليصلكم كل جديد.